السلام عليكم أصدقائي الطلبة، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كي دايرين مع المراجعة؟ الفيديو الأول كنا شفنا ليميسيون ديال لا لتر دو شونج. خاص تكون لا كاباسيتي، شي واحد إلا بغا s'il veut émettre une lettre de change خاصو تكون عندو لا كاباسيتي كوميرسيال، وخاص فهاديك لا لتر دو شونج يكونو دي مونسيون اوبليغاتوار اللي كنا شفنا. دابا لا سيكسيون 2 كدوي على لاكسبتاسيون. لاكسبتاسيون شناهي؟ اي l'engagement de tirer donné sur la lettre par signature de payer son montant à l'échéance à la personne qui en sera le porteur légitime. هاد لاكسبتاسيون هي الالتزام ديال المسحوب عليه اللي هو لو تيري، كيديرها في لا لتر بالتوقيع ديالو، كيوقع بأنه غادي يخلص هذاك المونطون في الوقت المحدد لهذاك الشخص اللي غادي يكون حامل لهاد لا لتر دو شونج. لا لتر دو شونج الحامل ديالها الشرعي auquel elle ne pourra opposer aucune exception. مني غادي يجيب ليه هذاك الحامل الشرعي داك لا لتر دو شونج ما يقدرش يقول ليه لا ما نخلصكش. يقول ليه مثلا ديفو دو بروفيزيون، غادي نشوفوها شنو هي لا بروفيزيون، ولا كومبونساسيون على ليغار دو تيرور، ولا غادي يقول ليه مثلا هذاك الفلوس اللي كان كيتسالهم ليا لو تيرور راني درت انا وياه الكومبونساسيون مثلا بلادات. هو كان كيتسالني قدا وقدا وقال لك اجي عندي خد داك الفلوس، راني داك الفلوس اللي كان كيتسالني راني رديتهم ليه، واخا يكون ردهم ليه خاص يخلص هذاك البورتور ديال لا لتر دو شونج ou d'un précédent porteur, etc. Les formes et modalités de l'acceptation. كيفاش كتكون هاد l'acceptation؟ L'acceptation est exprimée par le mot accepter. كتكتب accepter et la signature du tiré au recto. كيسيني هذاك المسحوب عليه في الظهر ديال داك لا لتر دو شونج accepter وكيوقع. Mais souvent il résulte de sa simple signature، ولكن غالبا اكسبتاسيون كتكون مني كيسيني غير اون فوا كيسيني لو تيري صافي، زعما راه اكسبتا بانه يخلص هذيك لا لتر دو شونج في واحد الوقت ديتيرميني. اون برانسيب لا بريزونطاسيون دو لا لتر دو شونج ا لاكسبتاسيون ني با اوبليغاتوار. باش تدي لا لتر دو شونج pour acceptation هي ماشي ضرورية sauf lorsqu'elle est tirée à un certain délai de vue، إلا في حالة وحدة إلا كانت tirée à un certain délai de vue. هاد certain délai de vue هي مثلا كتعطي لا لتر دو شونج مثلا هذاك المسحوب عليه اللي هو لو تيري كي اكسبتي، ولكن كيكون داير واحد certain délai de vue، يعني ما غيمكنلك تاخد الفلوس ديالها الا دوز مثلا 3 شهور ولا 4 شهور. لو تيري هو اللي كيكون داير هاد الكونديسيون هادي. الوغ ملي كتكون هاد الكونديسيون كيخصك ضروري تمشي تاخد لاكسبتاسيون ديالو. سوبوندون اون لتر سون اكسبتاسيون اي difficilement négociable car le tiré pourrait refuser de payer. ولكن اون لتر اللي ما فيهاش الموافقة ديال لو تيري كتكون صعيبة باش تخلص، كيكونوا فيها بعض الصعوبات. اما الا كان هذاك لو تيري ديجا وافق بانه غادي يخلص في مقابل هذيك لا لتر دو شونج واحد المونطون في واحد لا دات اللي هي معروفة، كيكون ساهل باش اي واحد كان حامل هذيك لا لتر دو شونج يتخلص فيها. Le plus souvent, elle est présentée à l'acceptation par le tireur lui-même. غالبا لو تيرور هذاك الشخص اللي كيتسال الفلوس لو تيري هو اللي كيديها لك لو تيري وكيقول ليه خصك دير لاكسبتاسيون.
حيت هو كيتسالو. انا كنتسالك غدا وغدا، راني صاوبت واحد لا لتر دو شونج، خصك توافق على هادشي اللي بور بوفوار لا نيغوسيي فاسيلمون، باش حتى هو لو تيرور يقدر حتى هو يعطيها لواحد اخر فاسيلمون ملي كتكون فيها لاكسبتاسيون. à l'égard du porteur elle constitue une garantie d'être payé à l'échéance. علاش؟ حيت هي بالنسبه للحامل ديالها اللي من بعد يقدر يكون ماشي هو لو تيرور، كتشكل ليه واحد الضمانه بانه غادي يتخلص في واحد الوقت معين. Le tiré peut refuser d'accepter en dépit de la provision présumée exister. هذاك المسحوب عليه يقدر ما يقبلش يسيني هذيك لا lettre de change. Dans ce cas, le porteur peut faire dresser un protêt faute d'acceptation. هذاك الحامل ديال ديك لا lettre de change ديك الساعة خصو يدير واحد البروتي فوت داكسبتاسيون بأن لو تيري مبغاش يدير لاكسبتاسيون. مني كيصاوب مني كيدريسي هاد البروتي فوت داكسبتاسيون، il doit alors en aviser dans les 6 jours sans endosseur. خاصو في ظرف 6 أيام مني صاوب هاديك البروتي فوت داكسبتاسيون، خاصو يعلم هداك السيد اللي كان عطاها ليه، اللي قام بالتظهير ديال هذاك لا lettre de change وعطاها ليه، lequel avise son propre endosseur et ainsi de suite jusqu'au tireur. نشرحو بعدا هاد البروسيسوس. دابا لو تيرور كيكون كيتسال مثلا الفلوس لو تيري مزيان، كيصاوب واحد لا lettre de change كيصيفطها ليه باش يدير لاكسبتاسيون، كيدير لاكسبتاسيون كترجع ليه هذيك لا lettre de change. هذاك لو تيرور كيكون مثلا واحد اخر، واحد شركه اخرى هو كيتعامل معاها، هي كتسالو الفلوس، كتجي عندو كتقول ليه خلصني، الور في بلاصه ما يخلصها كي اوندوسي ليها هذيك لا lettre de change، كيعطيها غير هذيك لا lettre de change، كيقول لها ها انتي هادي انا راه كنتسال فلوس فلان، انتي غادي تخلصي في بلاصتي، كيكتب السميه ديال ديك لا سوسيتي في الظهر. هذا هو اللي كيتسمى لوندوسمون، لوندوسور كي اوندوسي ليه هذيك لا lettre de change، كتولي الملكيه ديك لا lettre de change عند هذيك الشركه الثالثه. كدوز عاوتاني شي وقت هذيك الشركه الثالثه حتى هي عندها واحد الشركه اخرى اكس كتسالها الفلوس، في بلاصه ما هذيك الشركه الثالثه تخلص هذيك الشركه اكس اللي كتسالها الفلوس، كتقول ليها هاكي خدي هاد لا lettre de change وانت اللي تخلصي فيها، يعني هو ولا اوندوسور اخر. الور هذيك الشركه اللي هي دابا هي الرابعه في هذا البروسيسوس اللي هي اكس، دات هذيك لا lettre de change لو تيري وقالت لي اكسبتي وما بغاش، خاصها تصاوب بروتي فوت داكسبتاسيون وتعلم الشركه الثالثه، والشركه الثالثه غادي تعلم لو تيرور. شي بعض المرات لي زوندوسور كيكونوا بزاف، ما كتوصل لهذاك لو تيرور الاول اللي كان كيتسال لو تيري الفلوس، كدوز 6 ديال الناس عاد باش كتوصل لداك لو تيرور. هذا هو الشرح ديال هذا الباراغراف اللي دويت عليه هذا. Le protêt faute d'acceptation permet au porteur qui l'a fait dresser. هاد البروتي فوت داكسبتاسيون علاش كيخصك ديرو؟ كيسمح لهداك الحامل اللي صاوب هاد الفوت بروتي فوت داكسبتاسيون d'exercer un recours contre chacun des signataires avant l'échéance de la lettre de change. كيسمح ليه القانون بانه يمشي يتابع كاع هادوك الناس اللي سناو في هذيك لا lettre de change avant l'échéance، قبل ما يوصل التاريخ ديال ديك لا lettre de change، حيت ها هو الاول خدا ديك لا lettre de change دار ليها لوندوسمون الاخر، مني كيدير لوندوسمون راه كيسيني، عاوتاني الاخر حتى هو اوندوساها لواحد اخر حتى هو كيسيني، وكتبقى غاده فحال هكا حتى لهاديك لا بيرسون ان
اللي كيوقع ليه المشكل، هذاك لا بيرسون ان ولا لا سوسيتي ان ملي كدير بروتي فوت داكسبتاسيون كيمكن ليها تتابع كاع هادوك اللي سيناو في هاديك لا لاتر دو شونج، حيت كلهم مسؤولين على داك المونطون اللي كاين في ديك لا لاتر دو شونج. Cependant, l'acceptation est obligatoire entre commerçants. ولكن دابا حنا دوينا على شي واحد إلا ما بغاش يدير لاكسبتاسيون شنو خاصو يدار معاه. هي لاكسبتاسيون راه اوبليغاتوار خاصها تدار، ولكن تقدر ما تدارش في واحد الحالات وتكون ليجيتيم مشروعة، يعني واحد مبغاش يدير لاكسبتاسيون نورمال. est obligatoire entre commerçants, c'est-à-dire que le tiré commerçant ne peut refuser de donner son acceptation à condition que باش هذاك لو تيري يدير الموافقة ديالو l'acceptation la lettre doit être créée en exécution d'un contrat de fourniture de marchandises. خاص هذيك لا lettre يكون السبب ديالها باش دارت بأن هذاك اللي صوبها وصيفطها ليه بيناتهم واحد العلاقة تجارية بأنه باع ليه واحد لا مارشانديز ولا كيتسالو الفلوس. داكشي علاش تكريات هذيك لا لاتر دو شونج. et que le tireur est satisfait à ses obligations. وهذاك لو تيرور اللي صوب هاد لا لاتر دو شونج على لو تيري خاصو حتى هو يكون دار هادوك الواجبات ديالو بأنه داك لا مارشانديز اللي كانوا متفقين اللي هي اصل الدين. دابا واحد باع لواحد واحد الحاجه هما خلصوش وقال ليه غادي نديرو لاتر دو شونج، ما يمكنش انت ما عطيتيش البضاعه وبغيتي دير معاه لاتر دو شونج. في هاد جوج الحالات يقدر هو يرفوزي ومن حقه والدنيا هانيه، ماشي في حال هذاك قبيله ديال كاع المسائليه هذيك وهو ما بغاش يدير لاكسبتاسيون. ديك الساعه خصك دير بروتي فوت داكسبتاسيون وتعلم دون لي 6 جور لوندوسور ديالك، ولا ما كان حتى شي اوندوسور كتعلم نيشان لو تيرور. راه دابا نشوفو النتائج اللي كيترتبوا على هاد لاكسبتاسيون. ها حنا دابا وصلنا للبروفيزيون اللي قلت لكم قبيله غادي نعاود نشرحوها. بروفيزيون اي فالور فورني. Constitution de la provision. La création de la lettre de change suppose à l'origine une créance du tireur sur le tiré. هذا الخلق ولا مني كنصاوبو لا lettre de change هذه تلزم بأنه في الأصل كاين واحد الدين ديال الساحب على المسحوب عليه، وهاد الدين هذا الأصل ديالو شنو هو؟ سي باسكو لو فورنيسور doit se faire payer la marchandise livrée qu'il émet une lettre de change et l'envoie au commerçant qu'il accepte pour payer sa dette. هاد la lettre de change كتلزم بأنه في الأصل ديالها كاين واحد الفورنيسور اللي صيفط السلعة لواحد الشخص آخر اللي هو الكليان ديالو، وتوصل هذاك الكليان بالسلعة وما خلصوش. هما متفقين قبل بأنه راه ما غاديش يخلصو، هما دايرين بأنه مثلا غادي يخلصو من هنا شهرين ولا 3 شهور. هذاك الكوميرسون فورنيسور لو كريونسيي تيرور هذا اللي هو اللي كيتسال الفلوس كيصاوب هذيك لا لاتر دو شونج باش هو يكون عنده واحد الضمانه وكيصيفطها على داك لو تيري باش ياكسبتيها، باش حتى هو كيكون ضامن راسو بانه من هنا 3 شهور غادي يتخلص، كيكون عنده واحد ليكري. ما يمكنش داكشي يبقى غير فيربال، انا صيفطتك السلعه واخا من واحد شهرين غادي نخلصك. لا، خاص داكشي يكون ماتيرياليزي، كيتماتيرياليزا بهاد لي زيفي دو كوميرس. Parmi les effets de commerce, la lettre de change. La créance du tireur sur le tiré s'appelle
لا بروفيزيون. هاديك هداك الشيء اللي كيتسال الساحب على المسحوب عليه كيتسمى لا بروفيزيون. هاديك هي لا بروفيزيون. لا بروفيزيون est une créance en somme d'argent ou en marchandise que le tireur détient sur le tiré. هي واحد القيمة مالية ولا سلعة اللي كيكون كيتسالها لو تيرور لو تيري. Celui-ci est débiteur de la provision dès son acceptation. لو تيري كيولي مدين بهاديك لا بروفيزيون هاديك لا سوم دارجون في الوقت اللي كي اكسبتي هاديك لا ليتر دو شونج، في الوقت اللي كيسينيها. C'est-à-dire que le tiré qui n'a pas reçu la marchandise ne signera pas à l'acceptation. هادي نورمال. هداك لو تيري اللي ما توصلش بهاديك السلعة اللي هي اساس داك لا بروفيزيون، اللي هي اساس داك لا كريونس، ميمكنش تقول ليه انا نصاوب واحد لا ليتر دو شونج ونصيفطها لك واكسبتي فيها وهو مازال ما توصلش بالسلعة. حيت الا دار لاكسبتاسيون راه يعني راه داك الشخص الاخر كيتسالو، هو الا ما توصلش بالسلعة ما غاديش ياكسبتي، حيت اون فوا كتاكسبتي كيولي داك الشخص كيتسالك امام القانون، راه كيتسالك. بروبريتي دو لا بروفيزيون، الملكية ديال داك البروفيزيون لا سوم دارجون اللي كتكون وسط من هاديك لا ليتر دو شونج. لا remise du titre par le tireur au porteur مني هداك لو تيرور اللي كيكون هو اللي كيتسال الفلوس لو تيري، هداك لو تيرور كيدير لا remise du titre لواحد البورتور اخر، مني كيعطي لواحد الشخص اخر ديك لا ليتر دو شونج دو شونج confère à ce dernier la propriété de la provision. مني كيعطيها لواحد الشخص آخر راه كيعطيه الحق في الملكية ديال هاديك لا بروفيزيون اللي هي السوم دارجون كيما شفنا من قبل. laquelle peut être à nouveau transmise par endossement à un nouveau bénéficiaire. هاديك البروفيزيون اللي عطاه يقدر حتى هو يعطيها لواحد آخر هاديك لا ليتر دو شونج، وهداك الشخص الآخر يولي هو المستفيد، اي انسي دو سويت. وهداك الشخص حتى هو يقدر يعطيها لواحد اخر كي اوندوسيها ليه، وكيبقاو كتبقى اوندوسا جوسكا بريزونطاسيون دو لافي، سوا كيتبريزونطا بور اسكونت، شي واحد اللي قبل من لاشايونس بغا يتخلص، عنده خصاص في لا تريزوري، بغا الفلوس كيمشي كي اسكونتيه، واخا هو ما كياخدش الفلوس كامله ولكن كياخد الفلوس. ولا لا دات ديال لونكيسمون ديالو العاديه اللي متفقين عليها من النهار الاول. La créance est donc incorporée au titre et de ce fait se transmet de façon pure et simple avec la circulation du titre. هذيك لا كريونس داك الدين كيكون انكوربوري داخل في هذيك لو تيتر ديال كيكون في لا ليتر دو شونج. اذا هذاك الدين كيتنقل بطريقة زعما سلسة وسهلة مع الانتقال ديال داك لو تيتر. Par conséquent, la possession de la traite ونتيجة لهاديك لا سيركولاسيون التنقل ديال ديك لا تريت sous réserve d'une transmission légitime. تكون هاديك هاديك البوسيسيون ديال لا تريت تكون مشروعة، ماشي كنتي غادي في الطريق ولقيتي لا تريت صافي راك وليتي عندك الحق في هاديك الفلوس اللي فيها. لا، خاص تكون هاديك لا ترانسميسيون بطريقة مشروعة، بواحد الطريقة اللي هي قانونية. لا بوسيسيون دو لا تريت فو بروبريتي دو لا بروفيزيون. إلا كانت عندك هاديك لا تريت في يدك كتعني بأنك نتا هو اللي كتسال هاديك الفلوس اللي فيها، ولكن خصك هاديك الطريقة باش وصلاتك نتا ديك لا ليتر دو شونج
تكون ليجيتيم قانونية مشروعة. غادي نحبسو حد هنا، ان شاء الله الفيديو الجاي نشوفو هاد لا فالور فورمي ونشوفو لي زينوبوزابيليتي دي زيكسيبسيون دو تيري او بورتور. فيها بزاف ديال النقاط حتى هي فيها ما يدار ان شاء الله. الى ذلك الحين نتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.